بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نعطيكم شوية جديدة على الاعتصام كلية العلوم تونس، طلبة ماجستير. كنا توا في اجتماع مع رئيس الجامعة والكاتب العام والممثل القانوني في رئاسة جامعة تونس منار على شو صار في الاعتصام واسباب الاعتصام كذا. تقريبا 3 ساعتين ونص هكاك واحنا في الاجتماع هذايا. نعطيك خلاصة على خرجنا. اعطاني معناها حل انه يسعى في ظل 4 ايام انه ياخذ مطالب، يحاول يعمل اجتماع، مش يحاول، باش يعمل اجتماع ان شاء الله مع العميد الكلية و les coordinateurs نتاع les sections واللجنة اللي احنا كوناها نتاع les mastères، نشوفوا حل. هو معناه تقدم ملحوظ في المشاورات، بحكم ان اتصل بكم شخصيا. ما اتصلتوش بي انتم مع رئيس الجامعة؟ لا لا، ما اتصلش بي، و déjà علمني تقريبا 11 وربع، قال لي اكيد جدا لازم تجي، معناها عندنا اجتماع على اعتصام يعني. وحضر معكم العميد تاع الكلية ولا؟ لا لا. معناها juste انتم ممثلي الطلبة. مع رئيس الجامعة. واستشرت بالاخوة المعتصمين، كيفاش، شنو باش يكون ردكم تو؟ نعطيك شويه، هو قال لي، انا قلت له شنو عملنا، معناها حاولنا نتحاوروا مع الاداره، حاولنا مع ال coordinateurs، ما كانش حل، مشينا في الاعتصام. قال لي الاصل، قلت له راهو الاعتصام سلمي، ما عملنا حتى شيء. قال لي نعرف، في بالي هذا. قال لي الاصل انك تجي، معناها كيف مش استجابة من الادارة نتاع كليه العلوم، اصل في انك تطلع لرئاسة الجامعه، معناها تطلب من رئاسة الجامعة اللي عملتوه كذا. قلت له صحيح، ولكن انا في بالي انه المطلب نتاعنا هو بالاساس تابع الكليه، على ذاك الحل موجود كلية. صحيح، قال لي تدخل فيه، ولكن تنجم انت تتجاوز العميد، يعني مش تجاوز، معناها تجاوز انه خاطر هو مش تجاوز قانوني، معناها تجاوز. تجاوز خاطر ما لقاش حل، معناها جيت طلع لي انا باش انا نشوف نجمش، ولكن قال لي انه انا حكى لي شوية عن الاعتصام، وقال لي بالنسبة للاعتصام تاعكم ماذا بيا نتاع القوة تشوفوا كيفاش تفضوه، باش انا يكون عندي على الاقل حكاية الضغط على الاساتذة بتاعهم، مش ما نقولكش ضاغطين الطلبه، ضاغطين عليكم ولا شنو. قال لي يجب يكون، يعني ما فهمتش انا شنو هي، يجب يكون الامن يجب يجيكم. شنو؟ قال لي الامن يجب يجي يفض. شنو معنى الامن؟ معناه ممكن يتدخل الامن معناها؟ يتدخل. انا بالنسبة لي انا ما قلقنيش، احنا مطالبنا مشروعه، الحق هذايا، واحنا مشينا بالتراتيب، ما مشيناش direct في اعتصام. هذه حاجه، مشينا حكينا، قعدنا جماعتين نحكي مع الاداره، ما وصلنا شيء. هذه حاجة الاولى. الحاجة الثانية، اعتصامنا السلمي ما عطلش مصلحة الطالب، ما عطلش مصلحة الاداره، ما عطلش مصلحة الاساتذه. سير الادارة الكلية تمشي بطبيعه، ولكن احنا قاعدين نعمل اعتصام بتاعنا تعبيرا عن احتجاجنا عن باهي، شنو هي الخطوات تو المستقبلية؟ معناها باش تعلقوا الاعتصام ولا تستشير في الطلبة اكيد؟ استشاره تو الطلبه، كل اللجنة presque قاعدة تجتمع تو، معناها ال chimie مجتمعين، حتى ال biologie، l'ESTEC مجتمعين وال électronique، باش يشوفوا معناها فماش حل، يلقاوش حل، معناها باش يشاوروا، باش ياخذوا راي معين على شنو يكون فيه. احنا شنو قررنا كمجموعة مع بعضنا ونتحمل مسؤوليتنا في كل شيء نتخذوه. انا قلت للسيد رئيس الجامعه، قلت له سواء كان معناها خيارنا هذا او خيارنا هذايا، باش نمشيو كلمة انا قلت عليه انت نجتمعوا مع كذا كذا. انا مش باش ياثر تعليق الاعتصام او عدمه، مش باش ياثر على راي الرئيس الجامعه، مش باش ياثر، ولكن ياثر على راي الاساتذة انه يقول لك ضغط علينا وكذا كذا. احنا شنو؟ احنا نمشيو بخيار الجماعه، معناها احنا نستشيروا، مش كانوا نستشيروا باش ناخذوا قرارنا مع بعضنا، بالطبع نتحملوا الناس كل مسؤوليتنا في هذا القرار، وفي الاخر نقول لك ما ضاع حقا وراءه طالب، سواء كان بهذا سواء بهذا. ربي يبارك فيكم. ربي يبارك.